L'astuce نتاعنا للنساء كل اللي ديما عندهم مشكلة في ريحه يديهم، وقت اللي يقشروا الحوت ولا وقت اللي يستعملوا بصل وثوم والحاجات هذوك الكل تلبق الريحة في اليدين. Donc حاجة سهله، فما حاجتين تصير بيناتهم réaction chimique، voilà، حاجة inox، que ce soit مغرفه ولا سكينة ولا اي حاجه، نحطوها في صحفه ماء وتقعد تفرك في صوابعك فيها والا حتى تحت السباله. Juste تشد مغرفه inox، تحل الماء وتقعد تفرك في يديك. بالحق هذه جربتها وياسر بالحق. بالوقت يتنحى تتنحى الريحه. Merci beaucoup سحروره. راديو.